الدوبامين، هذا العنصر الكيميائي اللي كيدور في الدم ديالك 24 ساعة على 24، وما يمكنش لك دير حتى شي حاجة بلا بيه. هو اللي كيخليك تجري مور الاهداف ديالك بلا ما تعيا، وهو نفسه اللي كيخليك ما تقدرش تنوض حتى من بلاصتك. اليوم غادي تعرف الحقيقة ديال كاع الاساطير اللي كنتي كتسمع على الدوبامين، وغادي تعرف الحقيقة كيفاش كيخدم وبالتفصيل. غادي نحلوا اللغز كيفاش كيدفعك دير اي حاجة زوينة ولا خايبه، وغادي تعرف السر ديال الرغبة والشغف منين كيجي وعلاش كيمشي. والاهم من هذا الشيء كامل، غادي تفهم كيفاش تستغل هذه القوة الخفية باش تقتل العجز اللي فيك وتولي عندك الرغبة والطاقة باش تحقق اي هدف كطمح ليه. الحلقة ديال اليوم استثنائية بمعنى الكلمه، حيت غادي تحل لك عينيك على بزاف ديال الاسئلة اللي كانوا واحلين لك في راسك بلا اجوبه، ولكن محتاج منك حاجة واحده: التركيز ديالك من الاول حتى الاخر، حيت هادشي اللي غادي تسمع اليوم غادي يبدل بزاف ديال المفاهيم الغالطه اللي كنتي كتعرفها من قبل.